يا الله، السلام عليكم عمي. وعليكم السلام عيوني، اهلا وسهلا. الله يحفظك عمي. بالخير على الزواج ان شاء الله، بالخير ان شاء الله يوم الوليد الصالح ان شاء الله. الله يحفظك. تستاهل علاوي. استريح الله يوديك. الله يحفظك قلبي. تدور قلبك. تفضل حبيبي علاوي، ايش رايك حبيبي؟ تفضل. والله تعرف اخذ نمنميات لان تعرف زواج جديد والمرة لازم نونسها، يعني تتطلب. حبيبي علاوي شو تريد نمنمات؟ هاي موجودة، شبيس، كرزات، شو تريد بعيني؟ على راسي عمي ان شاء الله راح اخذ. اي الاندوم وين عمي؟ حبيبي هذا الاندوم هنا. هذا؟ اي هذا الاندوم. الله يوديك عمي. هذاك الشيبس، هذاك الشيبس. خليني اثنين اندوم. هاي الكرزات هنا. الشيبس وين؟ هذاك الشيبس يمك. لا ما اريد شيبس، ما تحبه. كيف؟ البيبسي وين البيبسي؟ براحتك، البيبسي هذا بالثلاجه. هلا ولا علي، هلا. حلو. علي جاي من الشغل وجايب علاليق. علي متروس علاليق يمه. لا لا يمه مو شغلة علاليق ولا هاي، بس يعني هو يعني المرة يعني انا اجيب لها، من يجيب لها؟ ابوي. حلو يمه. ايه ابوك حلو يمه تجيب علاليق. كان توك صرت رجال وقمت تجيب علاليق قبل لا تتزوج. شو ما تجيب علاليق؟ ما تذكر هاي خواتك، ما تذكر خواتك، ما تذكر امك بعلاقة بشي بشياتين يمه. يعني مو مشكلة، يعني عادي هنا كاين ب 2000، يعني اقل من 2000، والمرة خطيه متزوج جديد. خطيه المرة والله، خطيه والله المرة ضب قلبها خطيه. المرة قمت تفكر بيها، جا امك ما تفكر بيها، ما تقول خطيه ب 2000 مو. تعال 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 اعطيني من ذن الجايبين، تعال. اي ماشي يمه تدللي. هاك هذا اندوم واحد الك، انا جايب اثنين اندومي واثنين number 1 وبيبسي. هاك هذني بالنص بالنص اشرب بيبسي واعطيني. جيب يمه، جيب جيب يمه، عافية يمه. جايب number 1 اندوم. هاش تحبين number 1؟ اقول لك يمه بعد لا تجيب بيبسي، البيبسي يسوي هشاشة بالعظام، لا تشربون بيبسي. تحبين بيبسي؟ يلا البيبسي يسوي هشاشة بالعظام يمه. اي والله يمه صحيح صح، البيبسي يسوي هشاش بالعظام. يلا في مال الله يمه، في مال الله. الله وياك يمه، الله وياك، الله وياك. على اخوها. ايه حبيبتي ملاك. ها حلو يمه على اخوك جا من الشغل. حلو على اخوك همات، يعني العلاقة شوية مايلة هي صفح، شو خاطله العلاقة على اخوها. لا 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 يمه لا، بالعكس لا خاطله ولا شيء، بس انا واقف هيك يعني لازم العلاقة تصير هيك، يعني مثلا هيك لازم العلاقة تصير هيك، لازم هيك يمه. اي واضح يمه واضح والله. جتني العطسه، عطس لو لا؟ عطس راحت يمه. خاطر شنو جايب لنا اليوم؟ ما جايب يمه. نفس البارحة عندهم اثنين، ليش واحد ويا واحد، وبيبسي هم يسوي عشاشه بالعظمة يمه. هاشي طيني يمه، طيني يمه. البيبسي يسوي هشاشة بالعظام. اذكر اخواتك، اذكر امك، اذكر هاي، ليش يسوون تفرقه؟ اذكروا. تحبين بيبسي؟ اموت عليه. هات الشرطة. يلا يلا في مال الله، روح يمه اصعد، روح روح. ماشي يمه راح اروح انا اصعد فوق. هسه شلون يا الله يعني نلاقي شلون اضمها؟ وين اوديها؟ شلون؟ هاي يمه جيت من الشغل عيني لو بعدك. اي يمه اي والله تونا حليت من الشغل. شو اليوم كل شيء ماكو يمه، ايد ورا وايد قدام، ولا انت اثنين ايدك يمنه. شو اليوم كل شيء ما جايب، لا عليقه لا شيء لا سخان. اي والله اليوم يمه ماكو لا علاقة ولا شيء، لان اليوم ما اعطوني يوميتي مال الشغل، فقلت باكر ان شاء الله اجيب علاقة. ان شاء الله يمه باكر يطوك يوميتك. ها وشبعنا علاليق يا بعد قلبي يمه. روح روح مودع بالله يمه روح. اي يمه رحم الله والديك يمه. يلا في مال الله يمه، راح اصعد انا تعبان والله، راح اسبح. في مال الله. الخلفية كبرانه يمه. ها يمه لا مو خلفية بس. اي يمه هذا الدروب ماكو، ابوك كان يسويهن قبل من كنا عازلين فوق، كان يختنها ويجيبها. جاي يسويهن علي حافظه الكلم يمه الصراحة. اي والله يمه مو انا قلت ما يكفي، يعني قلت ما يكفي لكم من يعني ما يكفي يمه، لا يكفي. اثنين اندوب التجيب واثنين number 1 ابو البيبسي، number 1 وحدنا واندوب وحدنا، يبقى لك اثنين. ايوه البيبسي ليش اللي يسوي هشام بالعظام يما ليش صاير حقير؟ يما بطلتك بقلب امي، حملتك ببطن امي، حملتك ببطني 9 اشهر صارت تعبر ذا الدروب علي. حقير حقير حقير. لا يما لا يما مو هيك والله، اسف اسف والله انا نسيتها ورا، يعني نسيتها من الشغل اللي هنا نسيتها ورا. هات يما تفضلي، هات هذا الاندومي وهذا ال number 1 وهذا البيبسي يسوي هشاشة بالعظام يما. هذا ما نحب البيبسي احنا، يسوي هشاشة بالعظام. تفضلي يما. عافية يما، هي عافية عوف التفرقة يما. بس اقول لك يما دبكت انت بالبيبسي ولا الاندومي ولا خاشة بطولنا يما. البيبسي الاندومي غير حب، غير غير. ويلا توكل حب توكل. قسمه عدله قاسمت. اي يما هاك هذا نبقى عندنا احنا، ايش عندنا احنا؟ هو اثنين، نص اندومي لها ونص number 1 لها ونص number 1 اللي هي ونص اندومي لها. يلا في مال لا يما. نخابر توته اقول لها طلعي لي من الشباك. الو ها توته، اقول لك اطلعي لي من الشباك من فوق وخليني اشمر لك العلاقة. تمام؟ تمام حبيبي، يلا راح اطلع لك. يلا يا معوده قبل لا يجي واحد. يلا حبيبتي يلا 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 اشمر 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 جيبها تعال. يلا لك لك. اوكي. راسي راسي وينه؟ يمه راسي يا ناس يا عالم. هاي يمه هاي يمه شكو شبيش شبيش يمه شكو ولك شكو يمه ولك يمه راسي فتح فتحتين حشيش صار عندي ما شنو ما ادري شنو صار ما ادري يمه يمه احس قبق راسي صعد في السماوات ما ادري يا كلبي بالكلب شمر عليه طابوقه اي والله صدق كلبي بالكلب. وك يمه دخت يمه دخت يمه هاي علاقة سامي العلاقة عليها العلاقة يمه خليني افتحها اشوف ايش بيها. لا لا يمه لا اشوف ايش بيها ما بيها شيء والله مبين خاف مفخخ خاف اطق عليك يمه عوفيها. لازم اشوف ايش بيها يمه لازم اشوف ايش بيها يمه. حلو هيك يسوي لك انضم على امك. طب بنت النعال طبي مشامر صار مشامر. ما اجيب هذا مانع يصد العلاليك مو صد الصواريخ صد العلاليك. النعال انضم علي شمور. لا يمه مو هيجي بس هي ثوله بالثوله انا على ابونا ابو الجابر يزوجك. يمه اعطيني اندومي و number 1 واحد. انت لك انت مو number 1 بعد ماكو حصتك راحت ما دام الحكي صار مشامر. انتهى موضوعك حبي ماكو كل شيء بعد ماكو لك راحت حصتك راحت انتهت من النعال.